السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم سنايبر من قناة سنايبر جيمنج. اليوم جبنا لكم فيديو عن طريقة تركيب لون سلاح ال AP pistol على 5M. خليكم الفيديو، ان شاء الله يعجبكم. طبعا شباب، اول شي هذه الديسكورد مالتنا، الرابط راح اخليكم اياه بالوصف. بي الوان اسلحة، بي ReShade graphics، بي شلون تسوي speed boost، كل شي موجود عندنا بالديسكورد، راح اخليكم الرابط بالوصف. اول شي نروح للسلاح اللي احنا نريده، مثلا اي لون، انا مثلا اريد هذا اللون، تضغط هنا او على الرابط عادي، continue to discord to download، عفوا. ناخذ الملف نحطه بسطح المكتب، نغلق هذا القائمة، تضغط على الملف، هنا بتروح على click يمين على 5M، open file location او فتح موقع الملف، فتح application data، نوب على ال mod. طبعا اذا عندك سلاح قديم تمسحه هيجي وتسوي delete. فهذا الملف الجديد لو تاخذه من هنا، تاخذه تحطه هنا هيجي، تغلق القائمة، تسوي refresh، ومبروك عليك صار اللون.